غنصايب معكم هاد الحلوة المعلكه اللي كتجي على هاد الشكل. هنا كتجي زوينة ومعلكه. خديت واحد جوج بيضات، قبصه ديال الملح، نص كاس ديال السكر سنيده، كاس ديال الزيت عامر، قشور ديال الحامض. هنا كضفت واحد المعلقة ديال ال confiture، نص كاس ديال الكوك ونص كاس ديال اللوز اللي هرمشتو. الا بغيتو تضيفوا بلاصة اللوز الكاكاو ديروا كاوكاو وهرمشو. هنا ضفت واحد الكيس من الكاكاو المر وكنخلطو. هنا ضفت 3 الكيسان ديال الطحين وغنضيف واحد الكيس من خامات الحلويات وكنجمع العجين بيدي. هنا زدت لي 5 ديال الكيسان ديال الدقيق. كتبقاو تجمعوا بشوية بشوية حتى كتجمع معكم العجين. خاصكم تحصلوا على عجين رطب وما يكونش قاصحة العجينة، تكون رطبه. هنا من بعد ما كنجمعوا العجين كيكون رطب على هذا الشكل اللي كتشوفوا. هنا جبت سكر glacé يكون نوعية زوينة ديال الحلويات. هنا ضفت الصينية في ورق الزبدة، كندير كويرات وكنضيفهم في السكر glacé اللي يكون نوعية زوينة. كنضيف فيه الكويرات، كندير كويرات صغار الحجم ديالهم شوية، ما مش كبير بزاف، كتبقى الحجم اللي بغيتو. بغيتهم كبار ديرهم كبار، بغيتهم صغيورين ديرهم صغيورين. هنا كنسندهم في السكر glacé وكنجبدهم السكر glacé وكندير واحد ثقب في الوسط، كنديرو بالماء الزهر وكنضيف عليه القرقاعه. ما كنسندها في السكر glacé كنحيدها، كنضغط في واحد الضغطه في الوسط، كندير الصبع ديالي في الماء الزهر كنضغط في الوسط كنحط عليها القرقاعه. هنا كدرت الشكل الثاني، درت له المعلقة وكندير افليحه في الاجناب وكتعطيني على شكل ورده. يعني ملي كندير على شكل كنفلحها في الوسط كيعطيني شكل ورده. كندير ماء الزهر في الصبع ديالي وكنضغط عليها في الوسط، كندير فيها اللوزه. درت جوج اشكال ديال القرقاعه وديال اللوزه. كندير اشرطه نفلحها من الجناب على هذا الشكل كتولي يعطيني شكل ورده. كندير صبعي في ماء الزهر وكنضغط عليه كندير فيه اللوزه. هنا بعد ما كندخلوها الطيب كتجي على جوج شكيلات كيجيو على هذا الشكل. نتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم.